تماش علمنا بزاف ديال الحوايج في لي باغ دي زوتي و لا باغ دي كالك و شي حويجات في لي زيفي. دابا غنمشيو نتعلمو لهاد لابارتي هادي اللي فيها بزاف ديال الادجستمنت. كل ادجستمنت غنديرو ليها الشرح ديالها. نبداو باول وحده اللي هي برايتست كونتراست. هاد لي ادجستمنت هادو لي زاجستمون كيعاونونا باش اننا نموديفيو الايديتين ديال لافيشاج ديال لا فوتو. دونك اصلا حتى في لا مانيبيولاسيون بلوتو اولا سمي لا كونسيبسيون. دونك خصك تمزج هادي مع هادي، دونك خصهم يجيو اون باراليل، ما يكونش فيهم واحد ليغور ولا هذا. دونك كنحتاجو لهاد الادجستمنت اللي كنميزو بهم كل كالك باش كيجي منسجم مع الاخر. عندنا هنايا في البرايتنس ولا كونتراست، هنا كنزيدو الاضاءه ديال لا فوتو بحال هاد الشكل مثلا، بحال هكا كنزيدو الاضاءه ديالها اولا كنقصو. نفس الشيء بالنسبه للكونتراست، كنزيدو في دوك البلايص اللي بالكحل كنزيدو اننا نظلموهم اولا اننا نزيدو زعما نبهجوهم يبانو باهتين. دونك تقدر دير ان ماسك مثلا، نزيد من الاضاءه ومثلا نهر دي بارتي من هاد لا فوتو هادو يبانو في شكل عندي. كنابليكو ان ماسك اللي هو هذا، كنديرو انفيرج. كنجيو للبراش تول اي فوالا، كنبداو سيليكسيونيو ديك لابارتي مثلا، سيليكسيونيو غير هاد لابارتي ديال النهر مثلا يشبان زعما. كيف ما نقدر نبهت هاد لابارتي هادي ما بغيتش، دونك نبهت غير ديك لابارتي اللي بغيت انايا. باغ اكزومبل كيف ما كتشوفوا هنايا في الماسك انه تسيليكسيونات هذيك لابارتي اللي بغيت انايا، اولا ترجعها كيف ما كانت اولا نابليكي عليها لو ماسك باي لو بارم انفيرج. نمشيو لحاجه اخرى عاوتاني اللي هي الليفلز. سيبريميو هاد لو كالك ليفلز حتى هي نفس الشيء. هنايا عندنا من لابارتي الكحله حتى للبارتي البيضاء اننا نزيدو نبهجو اولا كنزيدو نظلمو كذلك، اولا نقدروا نظلموا شي بلايص مثلا. هنا كيف ما كيبان لكم في هذا الميبيان ديال الكيرفس نقدروا نبهجوها شي بلايص مثلا. كيف ما كتشوف انه هذا الكيرسور هذا بهجت هاد البلاصه هذه في هذا الحد هذا، تبهجت هاد البلاصه هذه اللي كاينه الوسط. ونفس الشيء بالنسبه للبلايص اللي بالكحل حتى هما كيزيدوا يبهاتوا من بعد ما كنزيد في الكيرسور الكحل. دونك كاين كيرسور بيض وكيرسور كحل. دونك هذا كان الليفلز. ندوزو للكيرفس. الكيرفس مهمه بزاف، غنحتاجوها. هاد الكيرفس هادي كنحتاج انني ندير فيها نقاط. مثلا عندنا هنايا من العكس ديال الليفلز، هنا عندنا من لابارتي البيضاء حتى لابارتي الكحله، من لابارتي الكحله حتى لابارتي البيضاء. ماشي الا جيت درت نقطه الوسط هنايا يمكن لي نحركها. مثلا الا حركتها لجهه البلاصه البيضاء انني كنهبط للبلاصه الكحله، كنهبط للبلاصه الكحله. داكشي علاش كتظلم الصوره ديالي. ولكن الا طلعت للبلاصه البيضاء كتبان انها سميتو. نقدر ندير نقطه هنا في الوسط اولا نقطه هنا مثلا. ما كتشوفوا انه كيتبهجوا غير واحد لي بلايص اللي كاينين في الجناب اللي فيهم الكثافه بالكحل. اولا نقدر مثلا هنا حيت في الار جي بي كنستعملوا 3 ديال لي كولور: الريد، الجرين، البلو. بالنسبه نقدر نستعملها الريد الا بغيت نزيد مثلا شويه الحمور ديال فشي بلايص نستعمل الريد. نقدر ندير شي نقطه هنايا كذلك. كيف ما شفتوا ان العكس ديال الريد هو الصيان اللي هو البلو اللي هو الزرق. ولكن الا طلعت للفوق غنلقى بانني كنزيد حيت العكس ديال الاحمر في الار جي بي هو الزرق. غنخلي لكم في واحد الصوره هنايا باش تفهموا الشرح ديال كيفاش العكس الاوبوزيت ديال الاحمر
وكاين الاوبوزيت ديال الجرين. مثلا الجرين الا طلعت للفوق راهو كتزيد الخضوريه. مثلا الا درت هنايا وابليكيت لو ماسك ديالي بحال هكا وجيت درت البراش تول، نقدر نزيد الخضر غير في هاد البلاصه هادي مثلا كيف بحال هكا. انا كيف ما كتلاحظوا ان هاد البارتي هادي هي اللي تلعب عليها لو ماسك فهاد سميتو. دونك هذا كان الشرح ديال الجرين. ندوزو للبلو. كيف ما قلنا العكس ديال الخضر هو ماشي جرين، العكس ديال الخضر اللي هو لو موف. كيف ما شفتوا ان هاد لابارتي هادي تحولات بالموف. غنحيد لو ماسك ديالي نردها كيف ما كانت. كيف ما شفتوا انها تحولات بالموف، ولكن نخلي لو ماسك. هاد لابارتي كامله تحولات بالموف، وديك لابارتي اللي بالخضر اللي هي الربيع تحولات واحد الربيع اللي فحال قلتي ماشي ديال الفصل الربيع مي ديال فصل الصيف، يعني باهت. نمشيو الاخر اللي هو البلو. بلو الا درنا نقطه باش نحيد لو ماسك باش يبان لكم داكشي. بون غنحيدو هاد سميتهم بالنسبه للجرين بلو ردوها كيف ما كانت. نقدروا نديرو لهاد النقطه هادي نديرو ليها ديليت دي كيرف ولا نعاودوها من الاول. نمشيو للبلو. كيف ما قلنا البلو الا درنا ليها نقطه وطلعنا الفوق انها غتابليكي ليا الزرق في دوك لي بارتي اللي بغيت. مي الا هبط العكس ديال البلو، ديزولي واحد النقطه هنايا خصها تحيد. فوالا العكس ديال البلو اللي هو الخضر باهت. دونك نقدر نخلي الزرق ونابليكي الكيرفس مثلا هنايا. تاكدوا من انه في لابارتي ديال البراش تول خصها تكون هاد لابارتي بالكحل باش كتجي مع لو ماسك ديالي. غتكون العكس، ما خصهاش تكون بالكحل، خصها تكون بالبيض باش كتجي. الا كان لو ماسك بالكحل خص يكون البراش تول هنايا بالبيض، ولا كان الماسك بالبيض خصو يكون بالكحل، يعني العكس. دونك فحال هكا. دونك هذا كيكون ايديتين بالنسبه للفوطو. نمشيو لحاجه اخرى عاوتاني. كاين اكسبوجر داير بحال الكونتراست حتى هو كيزيد الاناره مثلا بحال هكا لايك ذس. عاوتاني بحال هكا وهي غادا. ونفس الشيء بالنسبه للماسك. الفايبرنس يعني كتكون هنايا الفايبرنس اند ساتوريشن. الفايبرنس كيزيد الدقه ديال لا كولور. مثلا هنايا الا لعبت على نحيد هاد لو ماسك هاد اكسبوجر مثلا هنا الا زدت الى هنا شنو كيبان لكم بانه لي كولور عاديين. ما الا زدت في الفايبرنس كيبان لك بانه الدقه ديال لا كولور بانت، يعني شي حاجه اللي بانت اتش دي كيف ما كنقولوا. ساتوريشن الا نقص منها يعني العكس ديال فايبرنس كتزيد ان داك الكولور كتبهتو بزاف. دونك الا زدت عاوتاني كتزيد الاضاءه ديالو. دونك كيف ما كتشوفوا نقدر نابليكي عليه واحد لو ماسك انفيرت. نقدر نابليكي لو ماسك ديالي هنايا في لي بارتي هادو بحال هكا مثلا لايك افاتار داك الفيلم لا كولور ديالو نيت. اي فوالا ساليت من الفايبرنس. غندوز الهيو ساتوريشن. هذا كي مانيبيلي لي كولور. مثلا هنايا نقدر نشونجي لي الكولور ديال هاد لابارتي كيف ما كنشوفوا بحال هكا. زدت لابارتي الحمراء هنايا نقدر نزيد هاد سميتو ديالي بحال هكا. هاد الكورسور هنا لايتنس يعني كتزيد من
ان ديك لا كولور كتزيد تظلمو بحال هكا. هنا في الساتوريشن كنزيد الدقه د الكولور. كتلاحظ ان هاد الادجستمنت كاملين عندهم نفس الوظيفه، ما كيختلفوا في شي حوايج. هنا في اليلاو عاوتاني انني نقدر نابليكي واحد لو ماسك مثلا يبان داك شي شويه ارتستيك. مثلا نابليكي لو ماسك ديالي في هاد لابارتي هادي، لايك هنايا كاينه الخزامه مثلا. المهم جاست ايديشن وصافي. عاوتاني في هاد لابارتي كما كتلاحظوا انه هنا كاين اختلاف، هنا الموف هنا الفيغ، دونك درت واحد الايديشن. هنا كاين كولر بالانس. كولر بالانس كيف ما قلت لكم انه ملي كنا في الكيرفس ان الريد العكس ديالو هو ساين، الجرين ماجنتا، البلو اليلو. يعني كاين دي زوبوزي كاينين هنايا في دي كولور. دونك الا زدت من الاحمر هنايا كتبان لك ان الصوره غادا لو روج. نفس الشيء بالنسبه لسميتو، نفس الشيء بالنسبه لي زوتر كولور. نقدر نابليكي واحد لو ماسك هنا هكا لابارتي هادي عاوتاني بحال هكا. اي فوالا. كاين عاوتاني هذا البلاك اند وايت. البلاك اند وايت الا بغيت نحول مثلا الصوره ديالي البلاك اند وايت، نقدر نابليكي واحد الماسك مثلا انفيرس. نقدر نردر هاد لي بارتي هادو، نخلي النهر مثلا هو اللي اون كولوري مثلا بحال هكا. صغر من كيرسور ديال سميتو. عاوتاني بحال هكا. اولا نخلي هادو احسن. الا بغيت نرد داكشي كنعكس كيف ما شفتوني درت، كنعكس كنرد على الكحل وكنرد ديك لا كولور اللي درت اللي حيدت بليطو كنخليها هكا. دونك نقدر ندير مثلا دونك كيف ما شفتو في سميتو. ندير عاوتاني الهيو ساتوريشن مثلا لا كولور ديال بحال هكا. نزيد اللمعة لايك دا. عشان نرجع لهنايا نمشي لو ماسك براش تول كليكي على لو ماسك. تاكدوا من انه منين تبغي تموديفي شي كولور ولا تزيدو خصك تكليكي على لو ماسك، ماشي هنايا ماشي في هاد البلاصه هادي، مي في لو ماسك ديالي. شي اللي درتي هنايا غيقول لك ما يمكنش. فوالا. عاوتاني كاين الفوتو فلتر. الفوتو فلتر فيه دي فلتر هما كيعطيوهم ليك مثلا على حساب كل كولور. مثلا كولور هذا اولا تبغي ديرو على حساب. هنا كتختار الكولور مثلا اورنج بلو ساين جرين، وكتكليكي على الكولور كتزيد مثلا داك ليفي داك الفلتر. كذلك بالنسبه للماسك الشانل ميكسر. الشانل ميكسر فيها دي كولور حتى هما اللي هما ار جي بي. الا لاحظتوا بان الريد الاوبوزي ديالو اللي هو لا الاوبوزي ديالو هو ديال الساين يعني البلو سيال. الا زدت لهنا كيولي بلو سيال، الا زدت لهنا كذلك بالنسبه للجرين، الا زدت لهنا كيولي جرين. باش نرد هنايا سميتو فوالا.
حيت هنا ندير ريد خصني ندير جرين، مثلا الا درت هنا الموف، الا درت هنايا البلو هنا كيبقى بلو، هنايا ريد. المهم على حساب لوبوزي. نمشيو color lookup. هنا كاينين دي زيفي كيعطيوك دي زيفي اللي تقدر تابليكيهم على ديك لا فوتو، مثلا في 3D لاتش، مثلا هاد لي زيفي هذا وجاني، اولا تقدر دير دي زيفي مانيويلمون. المهم كتشوف شي افي الا عجبك هنايا كتختارو وكتابليكي على ديك لا فوتو عادي. مثلا هاد ليفي هذا زويون، ابليكي عليه واحد لو ماسك اللي بلا ما دير ديك هيو ساتوريشن وديك الفيبرانس، كيعطيك دي فلتر اللي واجدين، كتختار وكدير لو ماسك ديالك بحال هكا. مثلا كاين سيليكتيف كولر. سيليكتيف كولر مثلا كنبدل مثلا لا كولور ديال كل حاجه كاينه عندي في لا فوتو. مثلا هنا الصيان كنشوف لا كولور اللي كاينه، مثلا هنايا لا كولور ديال هاد الواد هذا، دونك غياخد ليا غير لي كولور اللي اصلا كاينين بالبلو سيل. كيف ما كتلاحظوا انني ملي كندوز الكيرسور من تما فرا لا كولور ديال النهر كتبدل. الا زيدتها لهنا كتبان انها لامعه، زيدتها مثلا هنا المهم كيبان لكم لا ديفيرونس. كذلك بالنسبه للخضر عاوتاني الا بغيت نبدل اللون ديال الربيع كاينين بزاف ديال الالوان هنايا. المهم هنايا لاحظت انه كاين الجرين البلاك والبلو. نقدر نبدل هنايا في الجرين كيزيد من الخضوريه. مثلا الا زدت لهنا الا لاحظتوا انه الا نقص من الماغنيت هنايا ماجنتا بليتو كيزيد سميتو، الا نقص كينقص ديك اللمعان ديالو، كذلك نفس الشيء. المهم هادو كيبقاو دي زيفي ادجاستمنت اللي غنحتاجوهم من بعد في لا كونسيبسيون وفي المانيبيولاسيون. كان هذا الشرح ديال الادجستمنت. بقات لينا حاجه وحده نساليو البيزكس بالنسبه لابارتي بيجينر اللي هي البلاندين اوبشنز. البلاندين اوبشنز فين كتكون في كل لاير او لا كالك اللي كنكليكيو ضربه. مثلا هاد لو كالك هذا كيكونوا هاد البلاندين اوبشنز هنايا، غنشرحوهم وحده وحده اي ابخي غنكونوا سالينا. بالنسبه لهاد الادجستمنت راه كيكونوا حتى في هاد لابارتي هادي اللي هنايا، راهما هادو النيت levels curves exposure vibrance hue saturation color balance black white. هادو كاملين هما هادو اللي هنايا. غير جوست هنا كاين لو طابلو، هنا كاين سميتو، هنا لو كالك، هنا لو دوسيي، هنا لو ماسك اللي ملي كنبغي نديرو، هنا لي زيفي ديال كل كالك، هنا الاوباسيتي راه ديجا شرحناها، الفيل حتى هي. اي فوالا هنايا فهاد لي بارتي هادو غير كيبين لك زعما لي تكست لي زيماج و لي زيفي. مثلا شحال من افي كاين، شحال من ايماج كاينه، تكست ما كاين والو. يعني كتبين غير هادوك اللي على حساب ليكون ديالو. مثلا بغيت نبينها لي تكست كنبين غير هاد لي تكست، التكست ما عنديش دوك ما باينش. فوالا دونك هذا كان الشرح ديال ادجستمنت. ان شاء الله نتلاقاو في الحلقه الجايه اللي غتكون اخر حلقه بالنسبه للبيجنر اللي غنشرحوا فيها بلان ديال اوبشنز باش ندوزو لا بارتي انترميديت. السلام عليكم، نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله.